بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. في بداية كلامي عايزين نبتدي نصلي على سيدنا محمد الأول عليه الصلاة والسلام. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا سيدي يا رسول الله، يا أشرف وأنقى وأطهر خلق الله. في بداية كلامي معاكم برضو عايزة أشكر واحدة واحدة فيكم، أقول لكم ربنا يجازيكم خير ويبارك لكم، بارك لكم في أولادكم وأزواجكم، واللي زوجها زي حالاتي متوفي يا رب يرحمه، يا رب يغفر له ويسامحه ويعوضكم خير ويملى بيتكم بركة، بارك لكم في أولادكم وفي عيشتكم وفي أرزاقكم، اللهم أمين يا رب العالمين. واللهم ارزقنا جميعا الجنة يا رب دون حساب ولا سابقة عذاب. في اخبار النهارده مفرحه وحلوه قوي، بس انا عايزاكم بالله عليكم ما تنسوش اللايك للفيديو عشان عايزاه يرتفع يا جماعه. الفيديو مشاهداته الحمد لله يعتبر على قدي عشان قناتي الصغننه النونو ديت، فيعتبر الحمد لله مشاهداتها تعتبر في المعقول الضغط الطبيعي بتاعي، لكن ارجوكم والله فضلا وليس امرا مني ما تنسونيش بس من اللايك خلاص، علشان برضه يوصلوا لأكبر عدد مشاهدين تاني، لأن في النهاردة ليكم أخبار الحمد لله الحمد لله تعتبر مفرحة شوية، وهتخلينا يعني نحس إن اللي بيحصل الفترة اللي فاتت ربنا يعني هيجيب لناس كتيرة قوي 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 حقها الفترة اللي جاية، وهيبقى على العلن قدامكم كلكم. تعالوا نبتدي دلوقتي نشوف ايه معانا النهاردة. أول حاجة طبعا معانا الأستاذ هنقول حمادة، خلاص اخو الست حلمية. النهاردة كان طلع ببث ووراه على طول الست زوزو نزلت منتدى وراه، اللي انا بقى شفته اكرم سلام الطلقة. يعني انا عايزة اقول لكم انا انبسطت جدا جدا ان المستشار اكرم سلام مسك القضية دي ومسك الست زوزو، يعني بسم الله ما شاء الله عليها، يعني شمبرها فوق وتحت خلاص. فانا عارفه ان هو من الحته دي هتبتدي هي تلم نفسها، لان انا كنت متابعاه في قواضي كتيره جدا لناس كتيره جدا بسم الله ما شاء الله عليه، يعني كان بيقفل قنوات، كان بيقفل اباء ناس، حتى اللي بيرفع عليه قضايا يا جماعه عشان يكون للعلم هو بيقول لهم ارفعها تبقى قضية قدام قضية، قضية قدام قضية خلاص. وهو ديت بقى لعبته، بيقول ديت بقى لعبتي انا، ارفعوا انت قواضي وانا هرفع قدامكم 10 وانا محامي وديت لعبتي. مين يا جماعة اللي راح للمستشار اكرم سلام؟ فوجئت بقى مين؟ يا ست نورة، الست نورة اللي هي السعودية اللي بتحب الخالة حلمية، مش هنقول بتدعمها، لكن اللي هي بتحب الخالة حلمية. اللي دعمت مين؟ اللي دعمت علا، هي والاخت جميلة دعموا علا بنت الخالة حنان. علا طبعا احنا عارفين ان بنتها في جرار او عربية داست على وشها يا ربي يا ربي يشفيها ويعافيها، يعني محتاجة يعني عمليات وعمليات تجميل وكده. فهم الاتنين بيساعدوها خلاص يا جماعة، الاتنين بيدعموها، الاتنين بيساعدوها تمام. فطبعا احنا مش ناسيين اللي حصل طبعا للست جميلة والست نورة والبهدلة اللي شافوها من ست زوزو لأهل زوزو لأم زوزو للقنوات اللي هي الفتيس الواقعة اللي هي زي بتاعت اللي هي انا مسميها ايه يا بنات؟ قولوا انتوا كده. ايوه شخيرة العايبة خلاص، من ضمنهم شخيرة العايبة والمقاطير اللي وراها. المهم الست دلوقتي ست نورة اللي انا عرفته اخر حاجة طبعا من بس المستشار اكرم سلام ان هي اتجهت له ورفعت عنده قضية بالنسبة لسبها طبعا، لان هي اتثبت جامد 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 جدا. ست زوزو، ست شخيرة، طبعا الام الكبيرة مامة ست زوزو. فالست ما كانش ليها الا ان هي ترفع طبعا قضية عشان تعرف تاخد حقها، لكن هي الست اللي عندها قناة ولا تعرف ان هي تطلع تدافع عن نفسها على قناة يا جماعة. زي ما قلت لكم قبل سابق انا كنت عايشة في السعودية مقيمة هناك، يعني قولي حوالي 25 سنة تمام، فعارفة الستات هناك عاملين ايه والرجالة كمان. يعني لو لقيتش واحد حتى بيعكسك في الشارع وانت ماشية، لا بتستري على حالك وتسكتش، بيعكسك مثلا خبطك بتاع تستري على حالك دوت، مش بتلاقيه اللي يعني ممكن كل 20 سنة مرة لقيتي حد عمل معاكي كده،
ومش هيكون من الجنسية السعودية عشان تبقي عارفة. خلاص. فبيقولوا لك ايه يعني استري على حالك. فهم عندهم حته الستر ديت وما يحبوش الفضايح، يعني ما يطلعوش مثلا على قناه او يعملوا لنفسهم قناه ويطلعوا يفضحوا الدنيا. لا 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 لا، ما عندهمش حاجه زي كده. هم يا اما يدعوا وربنا ينتقم من اللي ظلمهم، تاني حاجه بيرفعوا قضيه. خلاص. وطبعا قبل القضيه بيكون الشرطه. فطبعا عشان هي سعوديه فكان عليها ان هي اول حاجه اتجهت لمحامي. المحامي دوت زي مش هنقول نصب عليها، لان المفروض بعت لها حقها. دوت اللي انا عرفته من ضمن الفيديوهات اللي كانت بتنزل لقنوات تانية غيري، وكانت متابعة الموضوع مع المحامي ذاته. خلاص. فالمفروض ان الست نورة تقريبا خدت حقها. لو ما خدتش حقها وسمعاني تكتب في التعليق ان هي فعلا ما خدتش حقها كامل او خدت حقها. خلاص. المهم، فطبعا اتجهت المستشار اكرم سلام ان هو يمسك لها قضيتها. وطبعا حكيت له الموضوع دوت واضح جدا من البث بتاعه. فابتدى بقى يطلع لنا بقى على ست زوزو ويشوف لنا غليلنا وياخد لنا كمان، لان لو خد حق الست زوزو يبقى خد حق الخالة حلمية ان شاء الله باذن الله. ان شاء الله. نشوف بقى الاستاذ حماده. انا عايزه اقول لكم ان الاستاذ حماده النهارده يعني انا بختصر لكم في المواضيع جامد جامد، بس اللي انا عجبني في البث او الفيديو بتاعه النهارده ادى قنبله مدويه. قنبله اللي اكدت لنا كلام كتيره جدا كان بيحصل الفتره اللي فاتت. معلش يا جماعه يعني بتهته شويه، لان كان عندي ابن اختي قاعده امبارح بيتهته، وكل ما بيقعد معايا بقعد يومين 3 بتهته، فاصبروا عليا شويه. خلاص. هبقى اجيبه لكم ان شاء الله في فيديو كده واعده لكم، بس اللي يقوم متهته محدش يهدى عليا. تمام. المهم، فربنا يحفظ يا رب يحفظ اولادكم. المهم، فاداني يعني الفيديو بتاع النهارده انا حسيت كده ان الوضع عندهم فعلا في العيله مش مظبوط. في نفس الوقت كمان هو ضرب، يعني عايزه اقول لكم قنبله مدويه. الكلام اللي قاله يعني هديكم مقتطفات كده هو بسيطه وسريعه ومختصره عشان ما نطولش الفيديو. المهم بالنسبه لي اللي قاله ان هي كانت الست اخته ست داهية هانم او ست زوزو كانت قالت له اقفل بقك عشان الدعم يجيلك. خلاص. في نفس الوقت برضو قال ان الست شخيرة بعتت له ناس قالت له ما تتكلمش احسن لك وعلشان الدعم يجيلك. يعني نظام تهديد. تعرفوش هو تهديد او وعد؟ يعني وعد من اخته وتهديد من التانية. يعني طبعا زي ما احنا عارفين الفترة الاخرانية ديت ابتدى ان هو يتجه لاخته الخالة حلمية، وحس ان هو غلط في حقها، حس ان هو بيقطع صلة الرحم. انا حسيت ان هو بيعمل كده يا جماعة من بعد ايه؟ من بعد لما حماه ابتدى يتعب وبيدخل المستشفى كل شوية، وشفت مراته قد ايه زعلانة وقد ايه تعبانة. فاللي انا حاساه ان هو شاف الراجل دوت تعبان، في نفس الوقت زوجته يعني ربنا يا رب يصلح حالها ويهديها كمان وكمان، حاسه ان هي يعني بتحاول تمشيه في الطريق المظبوط، ان هو اخواتك خليك مع اخواتك ما تبقى الظالم، الدنيا من فاتة. لان دوت اللي انا شفته في الفيديوهات بتاعتها اثناء ما كان ابوها تعبان وبتطلب من الناس ان يدعوا لها لابوها. والله الواحد كان بيدعي لها ربنا يا رب يشفي لها ابوها. فكانت دايما تقول يا جماعة والله الدنيا دي من فاتة الواحد في لحظة ممكن بيقع ويعني وخلاص وكل حاجة تبقى خلاص. يعني اللسان دوت فعلا يا جماعة اللي فعلا بيودينا يعني ربنا يعافينا يا رب جميعا لجهنم. فربنا يا رب يعافينا يا رب يعافينا يا رب يعافينا يا رب يا رب، وردنا إليك ردا جميلا يا رب. هو طبعا اخو الخالة حلمية دلوقتي لما اتكلم في نقط كتيرة جدا، وهو واضح جدا ان هو متضايق وزعلان. زعلان ليه يا جماعة؟ لان هما من ساعة ما عملوا البيت اكنهم عملوا يعني قصر جنكيز خان، اكنهم عملوا قصر لويس ال19. فابتدوا لما بيشوفوا مراته اللي هي مدام هناء، لما بيشوفوها في الطلعة في النزلة ان هي حسادة، ان هي بصلهم في القصر اللي هم قاعدين فيه، وابتدوا ان هم ينبطوا عليها. يعني هو سمع بودنه غير العيال ما بيقولوا وبيتكلموا. بيقول انا كنت بدخل على امي واخواتي بلاقيهم قاعدين بيتوشوشوا
امه واخواته مين؟ ليه الست زوزو، الست شربات والحاجه واخوه بيبقوا قاعدين مع بعض. يقول بضطر ان انا اسحب نفسي وامشي. ليه؟ لان هما بيتوشوشوا في نفس الوقت. لما هو بيدخل عليهم بيسكتوا، يعني بيرمي السلام ماشي وعليكم السلام، محدش بيكمل حاجة، محدش بيشركوا في حاجة. فبيقعد يلاقي ان هو مفيش حد بيتكلم في حاجة، فبيسحب نفسه ويروح ماشي. فهو باين كده ان هو دلوقتي قرصة ود من الست زوزو، تمام، وفي نفس الوقت عشان خاطر يفضل ماشي في طاعة، مع انه هو قال انا طول عمري كنت انا شايفها ان هي فعلا يعتبر صاحبة حق، لان هي لما فتحت القناة اسفة يا جماعة، كل وراها فتح قنوات كتيرة جدا في البلد وفي العيلة عندهم. فمعظم يعني كل فتح قنوات، في اللي قناته ما زالت شغالة وفي اللي القنوات اتقفلت. فعشان كده انا واقف جنبها وكنت بساندها، انا كنت بساندها. لكن هو شكله كده من ساعة زي ما قلت لكم بالظبط كده، هو ان هو ابتدى راح للخالة حلمية وابتدى ان هو عايز يلم المواضيع، وطلع بفيديوهات او طلع ببثات واتكلم قال يا جماعة عايزين نسكت وعشان خاطر العيلة ديت، وابتدى يعني يهدي في اخواته، ابتدى يهدي في اخواته. لكن طبعا الست زوزو مش عاجبها حاجة زي كده ابدا، عشان كده كل شوية طالعة يعني هي يا جماعة حجتها الوحيدة اطلعوا دافعوا عني، اطلعوا دافعوا عن امي. هي ديت حجتها الوحيدة، يعني تغرى امها وعايزاهم يطلعوا يدافعوا عنها، تمام، عايزاهم يدافعوا طبعا عنها. مع مين؟ مع القنوات، وبالذات كمان قناة مين؟ قناة ريري. ريري اللي اتشتمت وتسبب في عرضها هي وولادها وجوزها. هو مطلوب منهم كده، ومطلوب من امها ان هي تتكلم، لكن ريري ما تطلعش تدافع عن نفسها، لا ريري تدافع واحنا كلنا ندافع وراها، ندافع عنها وعن شرفها وعن عرضها وعن ولادها وعن زوجها وعن بيتها. لان احنا عارفين ريري دي على ايه، زي ما احنا عارفين زوزو على ايه، زي ما احنا عارفين شخيرة على ايه يا اخوانا. ما هي شخيرة كمان بعتت له زي ما انا بقول لكم كده، هو التهديد ان هو يسكت عشان شخيرة ما تطلعش عليه، وهو طلع هزها وبهدلها. وبصراحة يعني اداها زي ما بيقولوا كده من المنقية خيار، ما شاء الله عليه يعني. بس قالها كلمتين حلوين قوي عجبوني. وعايزه اوضح حاجه مهمه قوي، هي بعتله طبعا تهديد ان هو ما يفتحش بقه. مين اللي بتبعت له تهديد يا جماعه؟ شخيره العايبه بعتله تهديد بتقوله ما تفتحش بقك. هو طلع قال لها اعلى ما في خيلك اركبيه، فهي تهددها ما تفتحش بقك عشان انا ما اطلعش اتكلم. فطبعا كان رده اعلى ما في خيلك اركبيه، بس بيقول لها قبل ما هوجعك هوجع اللي متجوزك، هوجع اللي متجوزك لما هقعد معاه وافتح معاه كلام واتكلم. معنى كده في كلام كبير قوي يا جماعة. يعني احنا استغفر الله العظيم من كل ذنب عظيم يا رب، يعني احنا كان على حق في اي حاجة احنا شايفينها، في حاجة بنقولها وفي حاجات كتيرة ما بنقولهاش. هم شايفين اكتر مننا لان هم زي ما قلت قبل كده المطبخ ده بتاعهم، هم عندهم، هم عارفين ايه اللي بيحصل فيه جوه المطبخ، فشايفين حاجات كتيرة احنا برضو مش شايفينها. ففعلا بس انا عايزه اقولك على حاجة، الراجل لو بيتوجع فعلا ما بيبقى قاعد جنبيها، قاعد جنبيها وشايف وسامع كل حاجة هي بتعملها، هتوجع مين؟ في رجالة عندهم يعني لما بتدخل كده عليه مثلا ب$1000 ولا شوف مين بيدعمها بفلوس جامدة أوي، بيبقى قاعد فرحان، بيبقى قاعد فرحان، شال من عليه المسؤولية شوية أو هي شايلاه شويات. فالراجل اللي زادت ما بيتوجعش، ده بيبقى بارد حضرتك، معلش تزعلش مني أنا آسفة، الراجل ده بارد جوه الشخيرة العايبة، بارد. دلوقتي يا جماعة عشان ما اطولش عليكم ولا قولي لي طولي، لا انا مش هطول بقى النهارده بقى بصراحه، ليه مزاج ما اطولش. بس انا عايزه اقول لمدام نوره كفو، برافو، ربنا معاكي، ربنا ينصرك يا رب ان شاء الله باذن الله. دي حاجه ان شاء الله. كمان الست خاله حلميه ربنا ان شاء الله هياخد لها حقها باذن الله، تالت ومتالت، وهي قاعده كده بتتفرج زينا وحاطه رجل على رجل. دلوقتي يا جماعه فضلا وليس امرا ما تنسوش، مش هقول لكم اللايك، لا عايزين الهاشتاج للخاله حلميه، تمام، حلميه داوود سفيره الريف المصري، بالله عليكم. دي حاجه تانية طبعا فضلا وليس امرا منكم، اللي عجبه الفيديو يعملي لايك، واللي ما اشتركش في القناه يشترك ويفعل زر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد.
ما تنسونيش من تعليقاتكم الحلوة، ولو بتأخر عليكم في التعليقات اعذروني، لاني والله يا عمة تعبانة، نزلت عند والدتي، النور بيقطع، النت بيقطع، واخدين بالكم انتوا؟ فانا اسفة والله، انا اسفة جدا. دي حاجة. حاجة تانية، ساعات بيبقى عندي كمان التعليقات لازم ادخل الاستوديو واعلق لكم من جوه، فاعذروني وانا اسفة لو بتأخر عليكم.